عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. اليوم جيت نوري لكم منتج دايما نشريه باش ننظف الاسطح، خاصة la plaque ديالي، la cuisinière. يعني مليح بزاف، بريلاكس هذا مليح وزيل الدهون، dégraissant professionnel. هنا شريته ب35,000 هذه القرعة. ما يديش الايدي ديالنا. حبيت نتقاسم معكم هذا المنتج، وفي نفس الوقت عندي بضع كلمات نقولها للوالدين ولوليداتنا. اولا كي نحط هذا بغيلاكس، يعني نخليه حوالي هكذا 2 دقائق حتى ل3 على السطح اللي راكم حابين تنظفوه، وتديروا بالطريقة هذه. والله يرد الحالة تبرق بريك. من بعد ما نديروه هكذا، يعني ما نحبكو مليح، نحكو مليح هادو الاسطح كيما la plaque ديالي. عطيتكم يعني مثال فقط. تخليهم يتفاعلوا 2 دقائق، من بعد تعاودوا تنشفوا يعني تخدموا normal، تنظفوا كيما موالفين تنظفوا. والله ما يديش الايدي، يرد الاسطح ديالكم يبركوا. انا دايما نشريه نسربيه، سربيته هو محطوط غير مكتوب فيه غير يعني la plaque، la cuisinière، يعني الشي اللي مخدومة من الالومنيوم. وانا زيد جربتها على الكاسرونه، même على الرخامه تاعي، والله ما دارت لي والو، يعني ما فسدتليش الرخامه ديالي. حتى يديا الحمد لله ما داروا لي، ما عندي حتى حساسية من جهة هذا المنتج. شريوها على ضمانتي. عندي بعض كلمات حبيت نقولهم للوالدين: ما تضغطوش على ولادكم اللي راهم يمتحنوا هادو الايام في شهادة البكالوريا. اللي كاتبها ربي الانسان راهو يوصلها. اكيد ولادكم راهم تعبوا وقراو، حتى ولو اللي ما عرفوش ولا ما قدروش يعني يخدموا، يعني يحفظوا بالطريقة ولا يراجعوا بالطريقة اللي لازم، معليش العام الجاي ان شاء الله ويعاودوا ان شاء الله ويمتحنوا ويجيبوه. كل تعطيله فيها خير. انا كما انا عندي ابني راهو يمتحن هذا العام ان شاء الله، ندعي له ان شاء الله. راني وفرت له جميع الظروف النفسية خاصة، يعني وفرت له خاصة من الدروس الخصوصية، خاصة الظروف النفسية. ما ضغطش عليه، parce que الضغط يولد الانفجار. كما البارح شفنا في مواقع التواصل الاجتماعي، كان واحد طالب توفى بسكتة قلبية، ربي يرحمه ويصبر والديه نظرا للضغوطات. ربي ان شاء الله ينجح كل الطلبة. نولي لكم شوفوا كيفاش الكاسرونه ديالي ولات تبرق بريك، زيد حطيت هذاك بغيلاكس عليها. ان شاء الله تشريو هذا المنتج وتدعوا لي. ربي يوفق كل اولادنا ان شاء الله، وليدات المسلمين، وان شاء الله نسمعوا الزغاريت عما قريب في كل البيوت الجزائرية. السلام عليكم.